السلام عليكم. اليوم l'exercice اللي غنديرو هو كالآتي: soit n appartient à n, montre que n facteur de n plus 1 facteur de n plus 2 facteur de n plus 3 plus 1 est un carré. باش نبينو بلي هذا سي ان كاري خصنا نكتبوه على الشكل ديال a plus b tout au carré. يعني ici s'écrit cette forme avec bien sûr a et b, ce sont des éléments qui appartiennent à n. Voilà. غنحاولوا نعدلوا هذا الشكل ديال هاد l'expression. On a n facteur de n plus 1 facteur de n plus 2 facteur de n plus 3 plus 1 égale à n facteur de n plus 3 facteur de n plus 1 facteur de n plus 2 plus 1. أول حاجة خصكم تعرفوها بأن هاد بي غيساوي واحد. علاش؟ حيت تتكتب على الشكل إلا مشينا نشرو هادي نورمالمون غتكتب شي حاجة ان على بيسونس 4 بلس كيلك شوز، المهم تال ان بلس 1. سي نورمال غيكون الشكل ديال لا فان ديال هاد سميتو غيكون بلس 1. دونك أول حاجة فكرت فيها قلت بلاتي ندير دي شونجمون في هاد ليكسبرسيون بوحدها سون توشي بيان سور 1. دونك فكرت نبدل ليهم البلايص ولاحظت درت واحد الملاحظة، هي فاش غننشر هذا غتخرج ليا ان فاكتور دو ان بلس 3 بلس 2 اللي هي داك لو ريست ديال ليدونتيتي روماركابل. فوالا سي ان فاكتور دو ان بلس 3 فاكتور الا نشرت هذا تعطيني ان كاري بلس 2 ان بلس ان بلس 1 بلس 1 égal à n facteur de n plus 3. Ici غتكون عندنا n plus 3n اللي هي بحال هادي اللي عملناها plus 2 plus 1 égale cn facteur de n plus 3 facteur de n plus de n carré plus 3n plus واحد جوج n facteur de n plus 3 plus 1. كما تشوفوا درت الديفلوبمون، اعتبرت هذا واحد x باغ اكزومبل، ici هذا هو y والاخر z غتعطيني x فوا y زائد x فوا z. فوالا ابخي من بعد غندير لا فاكتوريزاسيون بالنسبه لهذا n كاري بلس 3n هي n فاكتور دو n بلس 3 بلس هذه 2n فاكتور دو n بلس 3 بلس 1. كما تشوفوا هذه هي او كاري ديال n فاكتور دو n بلس 3 plus 2 fois n facteur de n plus 3. Je vais multiplier par 1 باش تكون عندنا لا فورم ديال جوج ا بي بلس هاد 1 غندير ليه 1 كاري. فوالا n facteur de n plus 3 plus 1 tout au carré, d'où n facteur de n plus 1 facteur de n plus 2 facteur de n plus 3 plus 1 est un carré.